داطلي عراقي. نجيب لنا هيك كاسه، 3 قلاصات طحين، سميد نص قلاص، رشه ملح، فانيلا، baking powder. نخلط المواد شويه، ربع قلاص زيت ونخلط، 3 ملاعق شيرة للعجينة. هسه نبدأ نستخدم ايدنا. اول شي نفتت العجينة بهذا الشكل. 3 ملاعق روبة زبادي نضيفها على العجينة ونخلطها سوية ويا العجينة بهذا الشكل. هسه نجيب لنا فد قلاص مي وتدريجيا نضيف المي ونعجن. صارت بهذا الشكل. راح اخليها ترتاح 40 دقيقة ونقول بسم الله ونتفنن بالرسم. هسه نخلي الداطلي بالموعون مالتنا، داطلي عراقي.